نسولك. سول. دابا مول الكارو. مول الكارو كيستافد ثلاثة المسائل اللي كيستافدهم من هذا الكارو هذا. وشنا هي الاستفادات اللي كيستافد مول الكارو؟ راه الكارو تا هو فيه الفوائد، ولكن راه المساوئ ديالو اكثر من الفوائد. تصنت ليا الفوائد وعاد ندوي على المساوئ. شنو هما؟ موت وحده اللي كاينه كل باش نبلي في الزمان هذا. يلا شنو هي؟ الفائدة الاولى اللي كيستافد مول الكارو هي الكلاب ما كيعضوش. ما كيعضوش. والحاجة الثانية؟ الحاجة الثانية ما كيدخلوش عليه الشفاره. والحاجة الثالثة؟ ما كيشيبش. علاش ما كيشيبش؟ ما كيشيبش علاش؟ علاش؟ علاش ما كيشيبش؟ حيت كيموت صغير. الله يحفظنا ويحفظ وليداتنا. بنادم كيفوتش 40 سنة. 40 35 حتى 30 سنة، 45 ما يفوتهاش. وعلاش ما كيعضوش الكلاب؟ ما كيعضوش الكلاب حيت عاش شوية مع قوة الكارو داك الشيء كيتقوس ليه دارو وكيعاود خاصو عكاز، كيعاود يمشي على ثلاثة بحال الرتيله. وكتعرف الكلاب بوبي وريكس ملي كتبان لهم شي عصا ولا شي عكاز ما كيقدروش يدوروا بهذاك اللي هز ديك العصا، عا كيشوفوه كيهربوا ما يوقفوا حتى للصومال. والحاجة الثالثة علاش ما كيدخلوش لدارو الشفاره؟ حيت كيبات يحرحر ويخرخر. ها الشفاره ملي كيبات لهم كيبان لهم شي دار كتبان لهم ساكته كيقولوا الناس ناسين، واني ملي كيدوزوا من حدا شي دار وكيسمعوا الصداع والتخرخير والكحبه كيقولوا هاد السيد هذا باقي فاق كيضرب في الشقوفه ولا شي حاجة، كيقولوا نفوتوه خليه هذا باقي سهران. واني كاينه واحد البلية اخرى ولا تبلاو بها الدراري ولادنا وبنياتنا. شنو هي البلية خويا ديال ديك النفحه؟ النفحه مصيبة داعت يا خويا. كتعرف ديك النفحه؟ وكثرت يا ها كثرت. نغنيو شوية على النفحه. اياه نغنيو على النفحه، ما كاين حتى مشكل. نصيحة كنوصيو بها خوتنا وحبابنا. الله يحفظ. تحية من النفاحة كاملين. أنا غادي الوزان يا ليل يا عين، بارك الله على أبو العريش. امساكم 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 النفاح جاكم. S'il vous plaît، العيالات اللي باغيين يقراو يجيو للطاولات القداميين، اللي باغا تفلى تخرج برا. لا لا انا علاش شحال لا شرجم دايرة rendez-vous. سدي شرجم، حنا في قسم. الاسم ديالك؟ كنبوشيه. شنو كديري؟ كلاسه في الحمام. قولي لا في الحمام، في سينما الاطلس. ولا جاب الله وقريتي؟ المديرة ديال البيلات. وانت فين غادي؟ وانت فين غادا؟ يا باغا ناخذ تلاوتي. رجعي لطاولتك. وانت؟ راه نسات عندي التلاوة ديالها دايرة فيها المسمن، خفت انا الزبدة تذوب. برك في طاولتك، قسم ولا كوري هذا؟ رجع لبلاصتك. قرينا بكري. انت شنو داك الدخان اللي شعل ديالاش؟ بخور ولا جاوي؟ هاك وايزا وليدي. طفي الكارو. غادا نقجو تاع الاستراحة ونشعلو مال امك شاريه ليا. وين ايطاليا هادي؟ طفي الكارو ولا بركي اللار ولا خرجي برا. فين هي ستيك هادي؟ رجعي لطاولتك يلا بركي تما. مصيبة كحلام هادشي بان كاد. وانت؟ حاضر. الاسم ديالك؟ عبد الرؤوف. فين كتسكن؟ درب تزوج ما قالها ليا الزنقة حالفه تنبالي به رقم دار جوني معخ. باك حي؟ الله يرحمه انتحر من السفلي. امك حيه؟ لا واه لفعه سولنا انا اللي حي. كنيتكم الحقيقية؟ الكسالى. يلا بركت ليه سير كسول. وانت؟ انا ايه انا الحسن. كنيتك؟ المحسنين. باك؟ الحسين. امك؟ الحسينه. فين كتسكن؟ زنقة حسنية اكادير. اكادير. وانت اللي حداه؟ مراته إزة. بركي الارض ما توفي قدام الاستاذ. يلا رجع لبلاصتك. بعد ما تعرفنا الاسماء نعود الاسئلة التالية. الكنبوشيه. حاضره. كنقولوا كتاب. مثلا شي حاجة يكون فيها حرف الباء. اعطيني شي كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الباء. كتاب، مكتبه. حرف. الباء. برات. خرجي برا. مالا بيان كلاصي. خرجي برا. تلزي. غضيفه. حاضرة. طافية الكارو. قاجة. كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الميم. ماركيز. وانت. حاضر. حرف الميم. في الاول ولا في الاخر؟ فين ما كانت. امك. برك الارض، برك الارض وخرج برا. برك الارض. سي الحسن. ها هو. حرف الباء. بن لادن. خرج برا، خرج برا. قرينا بكري. كنبوشيه. حاضرة. كنقولوا الخبز بالفرنساويه le pain، والمسمن le lapin. غطيفه. حاضرة. كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الشين والطفيل كارو. شقوفان درحينا ولادك. خرجي برا، باغي تنيرفيوني. خرجي برا. عبد الرؤوف. حاضر. حيوان ما عندوش سنان. جد الله يرحمها. سي الحسن. ها هو. حيوان ما فيش العظم. الكفتة. الكمبوشيه. حاضرة. سميت العمى بالفرنساويه. ستيفي وندر. عبد الرؤوف. حاضر. بالفرنساويه كنقولوا الخبز او البطاطا la pomme de terre، والبطاطا القصبيه le tremblement de terre. سي الحسن. ها هو. جملة مفيدة يكون فيها فعل وفاعل ومفعول به. ما منور كريدي والرزق على الله. عبد الرؤوف. حاضر. غتعطيني بالفرنساويه مثلا باغي تجمع شي واحد بنص، اش غتقول لها بالفرنساويه؟ Je veux ramasser ta mère avec un demi. شكرا. ونختم هذه الفسحة الفكاهية بنكتة. المعطي ولد ميلودة مشى لواحد المطار في أوروبا، بان له واحد الروبو واقف وقف حداه، بدا كيميزي في الفلوس. الروبو كيقول له شكون أنا؟ كيقول له الروبو المعطي ولد ميلودة. فين ساكن أنا؟ كيعطيه l'adresse وكيعطيه كل شيء. المعطي ولد ميلودة بغى يدوخ الروبو، عاود ميزة 10 دراهم. قال الروبو شكون أنا؟ قال له المعطي ولد ميلودة. عاود ميزة 10 دراهم أخرى. قال له شكون أنا؟ المعطي ولد ميلودة. ضرب دورة على المطار، عاود رجع وميزة 10 دراهم أخرى. قال له شكون أنا؟ قال له المعطي ولد ميلودة، الحمار اللي مشات عليه طيارة. شكرا، تحية لكم، ميرسي، دمت لكم الخبر.